خير عليكم ناس الزينة، كي راكم غاية بخير الحمد لله يا ربي. هيا روحي روحي انا خيتك اليوم فيه مبردات، انا خيتك كيما يبغي الخاطر، وواحد الوصفة ساهلة كي قالت لك وحدة ماهلة وتوجد لك وتعطيك كمية كبيرة ما شاء الله، وغادي مسهلها لكم. شوف الفيديو راه يهضر وحده بلا ما نهضر عليه هنايا خيتي، صاي ما نهضر عليه ما والو، راه يهضر وحده صاي. المهم هيا روحوا لطريقة التحضير. روحي جيبي لي الكاسرونه تاعك، الطاوه، كل وحده كيفاش يقولها. شوفي ما كاش اللي ما عندهاش القابسه تاع ال sole الصغيرة تاع 250 غرام. روحي القابسه تاع 250 غرام تاع ال sole، خلي منها صبع تاع الماء، راكم تشوف هاي تهضر قدام في الكاسرونه تاعك كيما راك تشوفي. المغرف كامل عندكم المغرف الاولى تاع، روحي ديري مغرف الاولى زوج ثلاث مغارف تاع ال flan، بغيتيهم fraise بغيتيهم vanille بغيتيهم شوكولا، الذوق اللي بغيتي راه كاين، الذوق اللي بغيتيهم تاع صاي باش تاع ال flan ça y est. المهم هاي وديري l'arôme راه تاني ما راهش غالي، راهي la dose يعطيها لك ب10,000، ما عندي ما نقول فيها، يعطيك نكهة ولون. نخلطوا المكونات مليح مع بعضهم حتى يذوب هذاك السكر. انا هنايا قلت نزيد شوية العطر ال fraise باش يعطيني اللون والشكل ياك والبنه تاني. هاكا المهم نديروهم على النار، كي نديروهم على النار دوك نعاود نولي لكم. شوفوا نديروهم على النار كي يتخلطوا مليح وكل شيء يذوب وتختار شوية، نروحو نجيبوهم في ال récipient ونحطوهم ونغطوا عليهم باش نديروهم في ال congélateur حتى يجمدوا. صاي نفسها درناها في ال fraise ودرت فيهم العطر ال banane، نفسها درتها في ال banane، ça y est flan تاع ال banane. هنا كي خليتهم جبدولي كامل مليح، طيح لك ليلة كاملة يجمدوا ولا من صباح حتى العشية. جيبي نص الكيله تاعك تاع الشونتيي، هيا مهمتي، او ضربي مليح الشونتيي تاعك مع هذاك ال flan اللي درناه جمدناه. ça y est هاكا خلطي مليح حتى يتخلط لك مليح، وجيبي la boîte تاعك وعمريهم وديرهم في ال congélateur. كي تبغي تجبدي وتاكلي، يدي لك مده طويلة وما يخسر لكش. هذا مكان نتيا هنايا تعرفي شو غادي ديري، اللي غادي ديري لي like ال partage، دعميني حبيبتي وخلي لي رايك في التعاليق. صحة مهمتي. هاي حبيبتي كيما راكي تشوفي هنايا درناهم في les boîtes. هيا مهمتي، هيا كي حطيناهم في les boîtes وجدناهم على جهة. ça y est هاك هاهي لهنا خلطوهم نعمروهم في les boîtes، ونعاودو تاني نفس الطريقة نديروها في ال fraise. هاكا نفس الطريقة نحطوهم في ال fraise. مكاش مسهل من هاد الوصفة وما تدلكش الوقت، غير شوية تبغي تبرد. ونروحو تاني شوفوا هنايا تاع ال fraise، شوفوا كيفاش راه يابس، شوفوا كيفاش راه يابس. كتشوفوا هذا راه مكونجلي مليح هاكا. ما تنسينيش بال like تاعك اختي. نزيدو تاني نديرو عليها نصف الكاس تاع الشونتيي هاكا. ودائما نقول لكم الاذواق يبقى لكم اختياري، بغيتو fraise بغيتو vanille بغيتو شوكولا بغيتو كاين انواع واشكال تاع ال flan والاذواق، نتوما اختاروا الاذواق اللي تبغوهم. هذا ما كان نتيا والذوق اللي راكي حابته هاكا. خلطوا مليح المكونات مليح مع بعضهم. شوفوا هنايا تاع ال fraise حتى يولي لك clair. كدوك تشوفوا راه كلشي واضح قدامكم، تشوفوه ولا clair. عادة باش تحبسي الخفق قالت لك وحده. ها هي مهمتي، شوفي كيفاش ولا. نعمرهم تاني في les boîtes، وتاني تقدروا ديروهم في تاع السيليكون كيما نقولوا تاع les esquimaux، تاني تقدروا ديروهم. خلوا تاع les esquimaux ندير لكم ليهم فيديو. وحدهم باذن الله تعالى هاد الايامات ان شاء الله. تاني هاكا نديروهم بالذوق الشوكولا، هاي نعمروهم، خاطرش هادو ضربوا لي ليهم قتله، ما جيت نشوفهم تسبقوني داهم، قالوا لي خيري ندور لك ناكلو تاع القابسه ولا ناكلو تاع les esquimaux. قلت لهم غير روحوا دوا ليا تاع les esquimaux وخلوا لي القابسه باش نكمل التصوير. نخيتك واك ما يخلوا لي والو في الفريجيدين، كل شي سابقيني فيه. هيا مويتي تاع les esquimaux كيما هكا، وبعد كي يجمدوا تعرفي تروحي ديرهم دخليهم في الشوكولا او صاي. هما ما قاعوا لا شوكولا لا والو حبيبتي، جبدوهم وكلاوهم direct، واش كاع يقارعوا، بقاش يقارعوا. معليش هذه هي. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم، ان شاء الله تكون تخفيفه ظريفة عليكم. Bien sûr بلا ما نقولوها، خلوه حتى يجمد لكم مليح la crème تاعكم، ديروه في ال congélateur، خلوه يجمد مليح هذا باش تقدموه. صاي خياتي، هذه نقطة مهمة بلا ما نقولها لكم. كاين اللي يبت لها ليلة complète، كاين اللي ديرها من الصباح حتى العشية. نتيا وال congélateur تاعك راكي مزيدت له ولا منقصت له. هنا ولينا دوك نخرجوا la crème تاعنا ونديروا له التزيين. صاي هايا كما كتشوفي درت له هنايا شوية sauce caramel، ودرت له تاني هكا، درت له تاني شوية pistache الكذاب هذا اللي ديرته معاكم تاني في القناة. وهذه هي الوصفة تاعي تاع اليوم، نتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم، نتمنى تجربوها وتخلوا لي رايكم. شوفوا هكا وسبقوني زعما كنا كمهنيه لازم يذوقوا. هيا معليش، الفايدة فيهم خياتي، لازمنا كي وليداتنا كامل على بالكم بلي كديروا حاجة تلقاوهم سابقينكم. انا خاطي ما عنديش بزوز صغار في الحقيقة، عندي بزوز كبار مساكين. واه هاش تندير لهم انا خيتك؟ شوفي حتى هما ما يقاوموش، هذا la crème ما يخليكش تقاوميه، ما يخليكش تقاومي، تسيه في عينيك يجبدوه. ايام وينتي تبقي على خير، نتلاقوا في ساعة زينة وان شاء الله كنت خفيفة ظريفة عليكم. وينتي هاي حبيبتي في امان الله وحفظه. ما تنسينيش غير ال partage like والدعم تاعك يهمني بزاف. بقي على خير.